بالآلاف هذا هو الضمان الرئيسي من أنها لن تتحول إلى السلاح، بالرغم أن النظام والعصابة اللي معاه تريد أن تحولها إلى مجموعات إرهابية كما فعل النظام الجزائري. هل سيقدم الجيش على الأرض المحروقة؟ سياسة الأرض المحروقة لحد الآن أقدم، يعني الآن أقدم، يعني البدايات تشير من أنه سيقدم على ذلك. وهم قبل قليل كنت أقرأ أو أستمع للقناة الإسرائيلية العاشرة تقول أن السيسي أبلغ قادة إسرائيل وكبار جنرالاتها من أنه لن يتراجع على سحق الإخوان، هذا يعني على سحق الجميع يعني. إذن المشكلة هي هذه، إلى أي حد سيلقى الدعم الغربي؟ يبدو أن الدعم الروسي الآن أصبح مضمون، روسيا تريد أن تدعمهم بكل قوة. الدعم الخليجي أصبح أكثر من مضمون، وسمعنا لما يسمى بعاهل الحرمين أو خادم الحرمين، اللي في الحقيقة دعني أقولها لك بكل صراحة ما هو إلا خائن يعني للأمة جميعا وللحرمين أساسا، علنا يقول من أنه سيدعم هذه العصابة، لأنهم يدركون أن سقوط العصابة السيسي ستؤدي حتما إلى سقوطهم. أن نعود إلى الشأن الجزائري والمغاربي في المنطقة، يعني لماذا برأيك لم يصل الربيع العربي إلى الجزائر؟ وصل إلى موريتانيا، إلى المغرب، إلى تونس، إلى ليبيا، ولم يصل إلى الجزائر. لا، هو الحقيقة الربيع وصل مبكرا جدا، يعني وصل في 88، وصل قبل الجميع. ربما كانت هذه من بين الأسباب أنه زي إذا شئت الطفل الذي يولد قبل أن يكمل شهوره. أما الآن لماذا لم يتحرك الجزائري؟ لا، في حركات، يعني هل تعلم أن هناك أكثر من 10,000 حركة احتجاجية العام الماضي؟ وهذا رقم رسمي، 10,000 احتجاج العام الماضي فقط. السنة اللي قبلها أيضا كانت 10,000 أو يزيد. احتجاجات عارمة في الجزائر، لكن هناك تعتيم إعلامي رهيب. النظام الجزائري إذا نجح في شيء فهو التعتيم الإعلامي الرهيب أقول، وهناك كثير من القنوات تتواطأ معه أو على الأقل تسكت على جرائمه ولا تغذي. حتى القنوات التي الكثيرين يعتبرونها جيدة وموضوعية تسكت على النظام الجزائري. هل سيسقط النظام العصابة في الجزائر أم لا؟ ليس لدي أدنى شك في ذلك، إنما السؤال هو متى وكم ستكون التكاليف. أحداث مصر وأحداث سوريا ستؤثر، الناس قلوبها معلقة بما يحدث في مصر وأيضا سوريا، في المنطقة كلها. نحن أمة واحدة، دماؤنا واحدة، نحن كالجسد الواحد مترابط تماما. وأنا أعتقد أن نفس الشيء في المغرب، حيث اليوم العقول والقلوب كلها تجاه الشرق، وخاصة عادي جدا لأننا جسد واحد، نحن جسد واحد. وأرادت سايكس بيكو أن تقطعنا تقطيع، ووضعت علينا عصابات لتحكمنا في خدمتها وفي خدمة من معها، وكلاء لهم. ولكن هذه الثورات راهي تحطم وستحطم في نهاية المطاف، ستحطم حدود سايكس بيكو على المدى البعيد إذا شئت. بالنسبة الآن يطرح سؤال: من يحكم الجزائر حاليا، يعني مع فترة بوتفليقة؟ الجزائر منذ الانقلاب تحكمها عصبة من الجنرالات، حتى أن أبو ضياف رحمه الله الذي كان عندكم سماهم تأدبا لديسيدور، أصحاب القرار، أي أن الذين جلبوه ووضعوه بعدما قاموا بانقلاب 92 ووضعوه على رأس السلطة ثم قتلوه. لديسيدور أو المقررون أو الجنرالات بعبارة أدق، طبعا تغير البعض منهم، مات البعض، جاء البعض، ذهب البعض، لكن الأصل كجهاز باقي، والجهاز قلبه هو المخابرات والDRS. هناك من يقول بأن من يحكم الجزائر هو توفيق مدين، يعني رئيس المخابرات. هو